السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعد أوقاتكم يا أحبابي، أهلا بكم. أحمد صالح وبلقاء جديد في تصميم المشاريع الاحترافية في برنامج مايكروسوفت باوربوينت. كنت بلقاء السابق قدمت لكم تخصيص لواجهة سطح المكتب لويندوز 10 وأيضا ويندوز 11 بستايل جميل، وقلت أنه رح نستخدم هذه الستايلات ونستند عليها بإنتاج مشاريع باوربوينت احترافية. طبعا الستايل اللي قدمناه باللقاء السابق بيتكلم عن إضافات السوشيال ميديا إلى سطح المكتب، يعني بإمكانك النقر فقط على الفيسبوك لحتى ينقلك مباشرة ويفتح المستعرض إلى حسابك على فيسبوك، ومن ثم الجيميل، ومن ثم التويتر وإنستغرام، وأيضا شريط الاختصارات النكساز اللي هو بأسفل الشاشة. هذا الشريط الجميل يلي أنا بوضع عليه أيقونات عشان من خلاله أوصل بطريقة سريعة إلى أفضل البرامج أو أكثر البرامج استخدام اللي أنا بستخدمها على جهاز الحاسب. هذه التقنية كيف ممكن أصمم من خلالها مشروع على برنامج باوربوينت؟ هذا هو محور لقائي مع حضراتكم اليوم. فتكرما قبل ما نبدأ بهذا اللقاء، ضغط مفتاح اللايك وترك التعليق وتعمل مشاركة لهذا الفيديو، وأيضا إذا كنت ضيف جديد على قناتنا بنتشرف فيك، اضغط مفتاح الاشتراك وفعل مفتاح الجرس ليصلك من أحمد صالح كل جديد. وتابعوا معي الفيديو حتى النهاية عشان بالنهاية رح أقدم لكم هدية بتليق بمقامكم عندي. ويلا مع بعض حتى نبدأ بلقائنا المتميز يا أحباب لهذا اليوم. أهلا بكم يا أصدقائي مرة تانية. مثل ما أنا شايفين نحن الآن في برنامج باوربوينت وبالواجهة العربية، والألوان المفضلة لكم هي الألوان الكاشفة. الآن رح نبدأ بصياغة المشروع على الشكل التالي. بداية رح ننقر باليمين وبتوجه إلى تخطيط وبنختار فارغ، يعني رح نختار الشريحة فارغة. خلنا نصغر باوربوينت ونبدأ بتحليل الأشياء الموجودة على سطح المكتب. طبعا سطح المكتب الموجود عندي الأيقونات، وأيضا عندي هدول الإضافات. مبدئيا رح نراعي هذا الترتيب ذاته، وإذا حبيت تغير هذا الترتيب بإمكانك تختار الأيقونات يلي سبق وأضفناهم بالفيديو اللي تكلمنا فيه عن إضافة الثيم لويندوز 10. تابعوا معي الفيديو، رح يكون موجود بالعلامة البيضاء، وأيضا رح يكون موجود بشاشة النهاية، وأيضا رح تلاقوا الفيديو موجود بوصف هذا الفيديو لحتى تحملوا هذه الإضافات. أنا ما رح أستخدم الأيقونات نفسها، رح أخذ صورة عن هذا الشريط نفسه وأستكمل معكم بلقاءات قادمة إن شاء الله. لكن فكرة المشروع رح ننجزها اليوم، لذلك رح أكتفي بالضغط على مفتاح برينت سكرين أي طباعة الشاشة إلى الحافظة، وبرجع إلى برنامج باوربوينت ونعطي كنترول زائد في عشان نعمل لصق لكل شيء أخذناه كلقطة شاشة. ممتاز لحد الآن. هذه تعتبر عن الشريحة الرئيسية. الآن رح نعمل شرائح فرعية، شريحة للجيميل، فيسبوك وتويتر وإنستغرام. عندي 4 شرائح. رح ننقر باليمين ونختار شريحة جديدة أولى، وعندي الثانية، وعندي الثالثة، وعندي أيضا الرابعة. الشريحة رقم 2 رح تكون للفيسبوك، فلذلك أنا رح أتوجه إلى أحد الحسابات. خلني أفوت إلى حساب فيسبوك وأخذ الهوية البصرية كاملة للفيسبوك. خلني أعطي حذف، عذرا يا مصطفى. طيب كلام جميل. الآن طيب أضغط مفتاح كمان برينت سكرين عشان نحن نعمل الهوية البصرية أيضا للمشروع يكون بمحاكاة الفيسبوك بالضبط، وبرجع إلى شريحتنا وبختار كنترول زائد في. الشريحة الثانية قلنا أنه عندي نافذة الجيميل. خلني أرجع مرة تانية إلى المستعرض ونفتح نافذة جديدة وبتوجه إلى الجيميل عشان أخذ يعني التفاصيل العامة بالجيميل. أخذ برينت سكرين مباشرة وبنرجع إلى برنامج باوربوينت وبختار كنترول زائد في. ممتاز. الشريحة رقم 3 رح نختار الانستغرام، لذلك برجع إلى حساب الانستغرام. تمام، هذا حساب الانستغرام. أنا بتمنى منكم متابعة مابكم للإكسسوارات الموبايل بالعموم. طيب الآن هذا عبارة عن فينا نقول نحن هو الطابع العام لبوسترات الانستغرام، بيكون بهذا الشكل. بغض النظر أضغط على برينت سكرين. تمام، رح نعمل تخصيص كامل بالحلقة القادمة أو باللقاء القادم إن شاء الله. وعندي أخيرا حساب لتويتر. تمام، برجع إلى تاب جديد، بفوت إلى حساب التويتر. نفس المبدأ، بجي بضغط على مفتاح البرينت سكرين. تمام، وبرجع إلى برنامج باوربوينت. هذا هو شريحتنا الأخيرة، وأعطي كنترول زائد في.
الفكرة الآن هي عملية الربط من خلال سلايد زوم، يعني أتوجه إلى هذه الإضافات من خلال سلايد زوم. أما الأفكار رح تكون على هيكلية الفيسبوك والجيميل والتويتر أو الانستغرام عفوا والتويتر، لكن رح نقوم بالتعديلات بالأيام الجاي كيف أنا أقوم بإزالة وإضافة وأعمل قصص وأعمل عناوين وأعمل منشورات، وكأنما أنا بداخل متصفح وبداخل منصة الفيسبوك أو الانستغرام أو تويتر أو إلى ما هنالك. لكن فكرتنا فقط بهذا اليوم كيف أعمل ارتباطات. أول شيء بدي إياك تعرفه أنه أنا من خلال السلايد زوم ممكن أعمل ارتباطات، وكان سبق وقدمنا بعض المشاريع عنها. لهيك أنا بتوجه إلى قائمة الإدراج، وعندي من صورة بجي بختار صورة الشريحة، ومنحدد الشريحة اللي هي رقم 2 و3 و4 و5. تمام، كان هدول 4 شرائح، ونعطي إدراج. خلينا نرتب أول شيء كل شريحة بمكانها. يعني على سبيل المثال هذه الشريحة الأخيرة اللي هي شريحة التويتر كانت هذه التويتر تمام، رح نصغرها شوي. تمام، وهذه الشريحة خاصة بهذا العنصر، تمام، بهذه الصورة المعبرة عن التويتر، بسحبها لهون. التالي هي الانستغرام، خلينا نصغرها كمان شوي ونسحبها، هذه الانستغرام. وهذا الجيميل خليني كمان أصغرها وأجيبها لهون. وهذا الفيسبوك خلينا أصغرها كمان ونجيبها لهون. بجي بحدد على أول واحدة وبتوجه إلى قائمة تكبير وتصغير اللي هي خاصة بالزوم، ومفعل العودة إلى الصورة. نفس الشيء الثاني كمان بختار العودة إلى الصورة، وأيضا عندي العودة إلى الصورة، ومن ثم العودة إلى الصورة. نحن الآن لو شغلنا العرض بشكل شكله الافتراضي، لاحظ الآن لما راح أنقر على هذا المكان راح ياخذني إلى الجيميل، بنقر مرة ثانية بيرجعني إلى سطح المكتب، ونجي كمان إلى الفيسبوك، ومن ثم عودة، وبنفس الشيء تتم الانتقالات. لكن الفكرة بالموضوع أنا مش حابب أترك هذه الصورة مثل ما هي، أنا بدي أنقر فقط على هذه المساحة ينقلني. فلهيك رح نعتمد الخدعة اللي سبق أيضا وتكلمنا عنها، هي من خلال إدراج مستطيل، ونجعل هذا المستطيل عبارة عن شكل وهمي ونصدره صورة. يعني راح اختار له بدون اطار، والتعبئة تكون عندي باللون الاسود. انقر باليمين وبتوجه الى تنسيق الشكل، وبجعله من تعبئة شفاف بنسبة 100%. انقر باليمين وبنختار حفظ كصورة. طبعا احنا هون الان بالصور، خلني احفظه باسم معين، وبعطي مفتاح السيف وبقوم بازالته ما بقيلي في اي احتياج. الان الفكرة بالموضوع انه انا بغير هذه الصورة، يعني بتوجه الى تكبير وتصغير، وبنقر على مفتاح تغيير الصورة، ومن ثم تغيير الصورة، ومن ثم من ملف. رح نحدد الصورة اللي هي كانت المستطيل الأسود الشفاف، ونعطي إدراج. فمنلاحظ مثل ما أنا شايفين لحظة أعطي كنترول زد تمام، هذا المستطيل الشفاف وين راح؟ هذا هو المستطيل الشفاف. تمام، هذا هو يلفي ارتباط الزوم. تمام، لكن ايش هو؟ عبارة عن مستطيل شفاف. بضبط المساحة بالضبط على قدر الصورة الموجودة أمامي، تمام، اللي هي الخاصة بالجيميل. ممتاز. يعني بمعنى أنه هي رح تاخذ الارتباط لكن بشكل وهمي. نفس الشيء رح نجي إلى الفيسبوك، وبتوجه إلى تكبير وتصغير، ومن تغيير الصورة ومن ملف بحدد نفس الصورة. تمام، لحتى أنا أحصل أيضا على الشكل الشفاف للصورة كمان، لكن بحاول أني أكبرها على قدر الفراغ الموجود بهذا المكان. عندي آخر شيء كمان أو ما قبل الأخير كمان بختار تغيير الصورة بما يخص للتويتر. تمام، نفس المبدأ رح نصغر الآن هذه المساحة لحتى نجعلها تقريبا على قدر المساحة الموجودة. تمام، للتويتر إذا كان يعني كبرنا شوي ربما نحصل على أفضلية بالعمل. نوسع كمان شوي. تمام، يعني تقريبا لا بأس بالموضوع. صف عندي آخر شيء موضوع الانستغرام، كمان بحدد وبتوجه إلى تكبير وتصغير، ومن ثم تغيير الصورة، وبنختار من ملف، وبنحدد الصورة الشفافة لحتى نغير معنا أبعاد الصورة أو تعبئة الصورة بالشكل الشفاف، يعني ما في له أي تعبئة إطلاقا. كمان بجي بضبط المساحات، يعني بنوسع شوي بالارتفاع ومنضيق شوي بالعرض لحتى يكون معنا بهذه المحاكاة تماما. الآن مثل ما اتفقت معاكم أن الأشكال الوهمية هي اللي فيها الارتباط، لكن أنت لما تشغل العرض التقديمي هي مش رح تبان معك، يعني ما رح تبان معك أنه فيها ارتباط. العيب الوحيد اللي بقي معي هذه الخطوط. لاحظوا هذه الخطوط الموجودة، يعني هي ربما تعطي إيحاء أنه في عندي شكل هون. تمام، لذلك أنا برجع إلى تكبير وتصغير، وعندي في شيء اسمه حد الصورة بعطيه بلا إطار حتى أتخلص من
من اللون الأبيض أو الحواف الخاصة بالزوم. نفس الشيء بجي بختار بدون إطار، وعندي الشكل الموجود كمان هون بختار له بدون إطار، وأخيرا كمان بختار له بدون إطار. والآن أصبح الموضوع جميل وشيق ورائع للغاية. سطح مكتب احترافي وجميل بيعبر عن قيادة مشروع باستخدام السوشيال ميديا أو انتقالات السوشيال ميديا، وأنت تبدأ بعد منها بنشر المحتوى. طبعا هون بإمكانك تضيف عنوان وتضيف اللوجو وتضيف ما تشاء. رح ننقر على الجيميل لحتى ينقلني إلى سلايد المعبر كواجهة جيميل. أنت هون رح تضيف محتوى، رح نستبدل كل هذه الرسائل ونضيف المحتوى. أنقر مرة ثانية في برجعني إلى سطح المكتب، نرجع إلى الفيسبوك، أيضا بضيف المحتوى مثل ما شفنا تماما بما يخص موضوع الفيسبوك أو كواجهة الفيسبوك. تستبدل عناوين وتعمل ارتباطات وتسوي قصص، هذه الأمور كلها رح نشتغلها إن شاء الله، لكن حسب تفاعلكم. وبرجع إلى التويتر نفس المبدأ، ممكن أخصص كمان محتوى يعرض بالستايل العام على هيئة إيش؟ التويتر. وعندي أخيرا الانستغرام. بهذا الشكل ممكن أنا أنزل محتوى وأعمل عناوين وأعمل يعني أزرار اللايك والإعجاب وما شابه ذلك، ويكون عندي المحتوى فيديو أو ربما يكون صورة، ربما يكون مقالة، أي شيء، لكن بالواجهة العامة هي بتتكلم عن الانستغرام. أنقر بأي مكان لحتى يرجعني إلى الواجهة الرئيسية. نفس المبدأ يا أحباب، هذه الأيقونات بالعموم رح تضاف لها محتويات. تمام، يعني أنت عندك محتوى معين مسلسل برقم 1 2 3 4 إلى ما هنالك، وكل محتوى بنجعله بنافذة هون بداخل نافذة جهاز الكمبيوتر، سلة المحذوفات، السيرش، جوجل كروم، الفوتوشوب، بحيث نحن ناخذ نافذة عامة. تمام، نافذة عامة للبرنامج. تمام، وبداخله أقوم باستبدال المحتوى الافتراضي الموجود لهذه المنصة واستبداله بالمحتوى الجديد، سواء كان بريمير، أفتر إفكت، OBS، أدوبي إلستريتور. ممكن تنشئ محتوى، يعني تنقر فقط على هذه الأداة فيتهيأ للمستخدم هو فتح برنامج أدوبي إلستريتور ويبدأ سرد المحتوى بداخل هذه الواجهة. هذا اللي حبيت أقدم لكم إياه يا أحبابي بلقاء اليوم. هديت لكم هذا الملف رح يكون موجود بوصف هذا الفيديو، وعلى قدر تفاعلكم أنا رح أستمر بشرح هذا المشروع، كيف نبدأ بعمل فيسبوك وبشكل كامل. يعني أنت لما تفوت على المشروع تحس أن نفسك بقالب أو بمنصة الفيسبوك، أيضا لتويتر والإنستغرام والجيميل. أترككم بأمان الله وألقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.